السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم إخواني في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معنا سورة عظيمة من سور القرآن، وهي رابع سورة من السبع الطوال، ألا وهي سورة المائدة. هذه السورة سميت بهذا الاسم لاشتمالها على قصة المائدة التي نزلت على بني إسرائيل وعيسى بن مريم. وهذه السورة لها 3 ركائز. الركيزة الأولى الوفاء بالعقود، تتكلم عن الوفاء بالعقود. الركيزة الثانية تتكلم عن التحاكم إلى كتاب الله سبحانه وتعالى. الركيزة الثالثة تتكلم عن تبليغ دين الله سبحانه وتعالى. سورة المائدة هي آخر سورة نزلت في القرآن، وفيها قول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. جاء اليهود إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، قالوا له: آية في كتابكم تقرؤونها لو نزلت علينا معشر يهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أي آية؟ قالوا: اليوم أكملت لكم دينكم. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: والله إني لا أعلم أين نزلت ومتى نزلت. نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عرفة وهو قائم في يوم الجمعة، فالحمد لله على إكمال الدين وإتمام النعمة. آية في كتاب الله إذا كنت من أهلها فافرح أخي بقبول الأعمال الصالحة التي تتقرب بها إلى الله. هذه الآية في سورة المائدة، يقول ربي فيها: إنما يتقبل الله من المتقين. يقول الصحابي الجليل فضالة بن عبيد رضي الله عنه: لئن أعلم أن الله تقبل مني مثقال حبة من خردل أحب إلي من الدنيا وما فيها، لأن الله قال: إنما يتقبل الله من المتقين. في سورة المائدة تعرف خطورة الأولوية في الشر. في قصة ابن آدم يقول الله عز وجل: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك فقتل أخاه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من نفس تقتل ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل منها، لأنه أول من سن القتل. تخيل القتل الذي في العالم كله، على ابن آدم الأول وزر منه، لأنه أول من سن القتل. فمن سن في الإسلام سنة حسنة كان له أجرها وأجر من عمل بها لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها لا ينقص ذلك من أوزارهم شيئا. فطوبى لمن كان مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وويل لمن كان مفتاحا للشر مغلاقا للخير. الله جل وعلا يقول في سورة المائدة: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. هنيئا ثم هنيئا لمن أحيا نفسا، أو أطعم جائعا، أو سقى ظمآنا، أو آوى مشردا، أو كسى معدوما، أو عتق رقبة، أو كفل يتيما. هذا جزاء من أحيا نفسا حياة بدنية، فكيف بمن يحيي نفسا حياة إيمانية أخروية. الله جل وعلا يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. في سورة المائدة يقول الله عز وجل: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. ثم قال بعدها: لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. ثم بعدها قال الله عز وجل: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. انظر إلى رحمته جل وعلا بمن قال إن الله هو المسيح ابن مريم، وبمن قال إن الله ثالث ثلاثة، فكيف برحمته بمن قال إن الله ربي.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. صدر دعوتهم إلى التوبة بالعرض الذي هو غاية اللطف واللين. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه فلا تقنط من رحمة الله ولا تيأس من رحمة الله. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. إذا كان هذا قوله لمن قال أن له ولدا فكيف بمن كان له عبدا. قال الله جل وعلا في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. قد ابتلى الله جل وعلا صحابة رسوله صلى الله عليه وسلم وهم محرمون بشيء من الصيد تناله أيديهم ورماحهم. لماذا؟ ليعلم الله جل وعلا مخافته في قلوبهم. ربما إخواني يبتلينا الله عز وجل بشيء في أيدينا وهو محرم علينا من أجل أن يعلم الله عز وجل خوفه في قلوبنا. قال الله سبحانه وتعالى: لمن خشيه في السر والعلن ولمن خاف مقام ربه جنتان. الخمر أم الخبائث ومفتاح كل شر، نزل تحريمها في سورة المائدة. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الذي لا يجتنبها لا يفلح. ثم قال الله بعدها: إنما يريد الشيطان. انظر ماذا يريد الشيطان: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. من شرب الخمر، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من شرب الخمر وسكر لم تقبل له صلاة 40 يوم فإن مات دخل النار وإن تاب الله عليه. عندما نزلت هذه الآية قال صحابة النبي صلى الله عليه وسلم: انتهينا ربنا انتهينا، فبالإيمان نقضي على الإدمان. سورة المائدة تسمى سورة العقود. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. وهذه العقود تشمل العقود التي بينك وبين الله بفعل أوامره واجتناب نواهيه والقيام بعبوديته جل وعلا. وعقود بينك وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم بطاعته واتباع هديه عليه الصلاة والسلام. والعقود التي بينك وبين المخلوقين بصدق الوفاء بها. ثم قال الله عز وجل في آخر السورة لمن وفى بهذه العقود وصدق فيها: قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.